الموقف الشرعي من المقاومة؟ وهل من الحكمة لومهم والكلام فيهم؟ وهل من الحكمة لومهم والكلام فيهم؟ والله يا أخوان، شر الناس من إذا رأى المسلم يقاتل اليهود سب المسلم. إخبار، ولو كانوا من حماس. يا أخي ما عندك عقل، ما فيك دين، ما عندك إسلام، ما عندك عقيدة. مسلم يجاهد يهودي، والله عقيدتي التي يلقى فيها الله عز وجل إنه إذا المسلم يقاتل يهودي يقاتل مع المسلم وانصره، ولا أخذله ولا أسب ولا أشتم. هناك شخص يعني سبحان الله من غرائب البشر، مسلم يجاهد يهودي يسب المسلمين. النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن قوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. ما داموا المسلمين كل في خير. لكن يا أخوان ما يصير يعني اللي قاعد الذي يريده هذا الضال المضل، هذا ما هو دين، هذه أمور نفسية نسأل الله العافية. يريد أن يجعلها منهج للسلف، لا مو صحيح. قال خالد مشعل رئيس المكتب السياسي لحركة حماس التابعة لجماعة الإخوان المسلمين: إن حركة حماس هي الابن الروحي للإمام الخميني. وعند زيارته لطهران زار ضريح الخميني ووضع عليه إكليلا من الزهور. وفد حركة المقاومة الإسلامية حماس سعداء بلقائكم، سعداء بزيارة إيران الإسلام والمقاومة. شكرا لسماحة القائد السيد خامنئي، شكرا لفخامة الرئيس نجاد. ومن حسن الطالع أن نزوركم في الذكرى 30 لانتصار الثورة الإسلامية في إيران على يد الإمام الراحل الإمام خامنئي عليه رحمة الله، الإمام الخميني عليه رحمة الله. بعضهم أولياء بعض. قال إسماعيل هنية نائب رئيس المكتب السياسي لحركة حماس: إن يوم القدس العالمي يوم لتخليد رجال الإسلام، وعلى رأسهم الإمام الخميني. ثناء رموز جماعة الإخوان على حزب الله الرافضي. روح الإمام الشهيد حسن البنا رحمه الله. بيعتنا في هذا اليوم فليتفضل أحد مؤسسي حركة حماس الشيخ المجاهد أبو أسامة دخان. فلترفع الأيدي إلى الأعلى. أعاهد الله أعاهد الله أعاهد الله العلي العظيم على التمسك بدعوة الإخوان المسلمين والجهاد في سبيلها. نحن كتنظيم وكفكر إخوان مسلمون.